I de 23. De 23 وين جات 23 تاعنا هذه هنايا؟ خاطتنا هذيك اللي بغيت تكتب 23 بغيت تكتب 3. صراحة عندي مدة ما خدمتش l'échangeur. ها والله أنا واقيلا من 2006. 2006 خدمت échangeur وانا عندي مدة ما خدمتوش. بصح ال sujet تاعي كان فيه انا échangeur. صراحة ما يحسبوكمش عليه كيما les détails هذوما. ما قلناش. سما l'essentiel تعرف l'idée générale كيفاش راك تخدمو وخلاص. تولي برك فاهم ال principe تاعو. ما كاع كيف كيف. كيفاش ندخلو في ال piste؟ انا ما خدمتش ال mémoire تاعي، في ال mémoire تاعي كاع ما خدمتش piste، خدمت غير الاخرى غير ها ما خدمت والو. صاحبي هو اللي خدم ال logiciel، انا خدمت préparيت préparيت ال mémoire برك، هو اللي خدم les calculs كاملين. بصح شنو كنت فاهم برك شنو يدير هذا ما كان. خاطرش من بعد كي تخليش في ال terrain ما دير في بالك الاخرى اللي راك تقرا فيها كاع ماهيش هي la base. والله من بعد كان l'échangeur المشاكل ديك من بعد لازمك حاجة تخدم عليها فاتت، خاطرش مازلت تقرا في ال théorique. حنا حتى دوكا رانا نخدمو بصح تجيك حاجة جديدة لازم تعاود bouquiner عليها ولا تسقسي ولا حاجة كيما هكا. حنا دوكا درنا ال conception تاعها هي هنايا شوف. La série تاعو كيف دايرة؟ تخدم قبل هذه. لا قصدي la série ما تركبلوش، لازم ISB. لا ISB واقيلا تاعو ISB ما عندناش حنا. واش la série؟ La série والله ماشي ISB، مش حنا اسمها. لا ماشي ISB. ما تدخلش وراهي انا حسبتها كيما الاخرى. اي منها تدخل عادي. ما تدخلش برا، تدخل ما تدخلش. هذه تدخل عادي. هذه ما تدخلش la série. إيه حنا تاعنا circulaire هذاك تاعنا. إيه circulaire مش ISB. دركا هنايا كاين trois voies هنايا. وين؟ هنايا. وهذه اللي منا تاع واش؟ لا تاع ال chargeur. تاع ال chargeur ندورها. لا مش نخدم بها. Créer trois voies. هنا ندير هي دينامو deux voies deux voies ياك. Deux fois deux voies ياك صحيح. حنا درنا درت الثالث هذا ودرت voie هادي voie d'insertion. بصح كيف راهم كيما نقولوا راهم حتى لهنا انا درتهم direct بصح مازال ما عنديش وين copier direct. وين ت copier normalement كاين واحد اسمه يقولوا له lectal. ما عندكمش؟ ايه c'est t'appliquer عنده فيه واحد 150 الله اعلم. لا نقص لازم شوية. عندي خاطرش ما حنا toujours ما نكذبش عليك، انا واحد الناس كي نخدم نهز ال principe النهار الاول ومن بعد نخدم من راسي، مانيش toujours n'appliquer لانه les sections ولا les problèmes هذول ماهمش كاع. Des fois يولي عندك مشكل، des fois يولي عندك مشكل بصح ما تطبقش عليه ال théorique تاعك. Par exemple les distances هنا لو كان راهي عندك la voie d'insertion هذه تاعك normalement خاطي la courbe، الله اعلم اذا مانيش غلط، الله اعلم هنا 150. ايه اصلا نديرها عندك normalement تلقى الوسمه نتاعها هنايا. الاخرى ما ثبتش هذه. روح لل dessin، روح لل dessin direct. C'est bon c'est bon. ال dessin هذا هنا عندك la voie. Donc هاي كيما قلت لك علاش من بعد ال هذا اليوم تاع هنايا ما فهمناش، كاين تاع les boucles وتاع ال diagonale. ايه la boucle normalement الرسمة نتاعكم هذه راكم دايرينها فجاي، هي هاك هي هاك هي كيف درتو كيما هاك. ايه normalement هذه هذا هو تاع la boucle. هذه la boucle، ال diagonale هذا ديال ايه هذاك هما les diagonales تاعكم. ال diagonale. هذاك ال voie décélération. نروح هبط شوف 315 longueur de la و la voie d'accélération 320. ايه تسمى 315 320 c'était راه ما فيه والو، راح تابليكيها كيما كيف كيف. ياك. ها والله. لا صافي. 5 مترات ما فيهم والو. 320. هي دوكا هو كيحسب لك، هو يحسب لك directement منين تبدا la séparation تاعك هاك. هاك يحسب منين تبدا ال séparation من هنا حتى لهنا. هنا عندك courbe تجي courbe. وهنا ال contre-courbe هي. contre. إيه هو يحسب لك هذه اللي 320. إيه، totale. إيه كاملة. دوك انت واش دير؟ راح كي تراكوردي الاول درت l'alignement droit تاعك ça y est. ايه هذيك هو عندي قاعد direct. خلاص راك دايرو direct. إيه. راكورديت هذه. ايه يعني ماكوردي. وراكورديت هذه. ايه. ابدا احسب من هذه، احسب لي 320 تاعك. نقص ال zoom شوية. زيد زيد زيد. سير. دير واسمها، دير شوف والله دير اصبر. normalement هو منين يحسب من ال point هذيك. حسب من هذيك. ايه لا حسب ما هو يحسب هو. حط هنايا دير ligne هكا orthogonale من ال point هذيك تاعك. كليكي على orthogonale. هكذاك. الأخرى. روح معليش، روح معليش، معليش، مش مشكل. c'est bon. دوكا دير la distance، دير presque واحد 320 وراهي تاعك. la distance هذه كليك على هذه. oui اكتب 320. OK كليكي على ligne هذه، اروح من كليكي، عاود كليكي entrée، عاود نقص ال zoom شوية. ما خدمهاش. ما ديرش اي حاجة. ما عندهمش حاجة، خلي كيما راه، خلي ال zoom كيما راه. خدم دوكا 300 تاعك. والله خدمها بال méthode اللي مداريتها راه ما على باليش. اصلا حنا ما عندك شوف انا ما خدم sélectionner distance تاعك خلاص. دوك هذا اللي معناها هذه كيما يقولوا la distance، la distance directe كيما يقولوا supérieure، كيما يقولوا الكبيرة كاملة ما راكش راح ديباسيها. من تبدا ال raccordement تاعك؟ هنا تبدا. هاي عندك l'alignement هذه اللي راح تراكوردي فيها. بصح normalement في الطالون اللي عندي على بالك باش هذه la distance هي اللي فيكسيها لك. فهمت؟ Normalement هذه فيكسيها لا لك. حنا خدمنا بليكتون هذيك. بصح هو هنا عطاك 320 كامله برك. 320. إيه، بصح مازال ما عطاكش séparation هذا شحال. انت normalement دوكا تسيليكسيوني les 150، شحال تبقى لك؟ 170. 170. 170 الا كانت هذه juste 170، ذاك الوقت تراكوردي بها. شوف حاجه مليحه، هذيك اللي تجي تراكورديها او عندك les points هذه وعندك les points هذه، هذاك فيها تسيليكسيوني. لو كان تحطو هنايا في l'extrémité تاع 320، لو كان تحطو هاك تكريي ال courbe، ال tangente راه يجيك لهنايا. Donc لازم دير حسابك باللي هذا ال point هذا تخليه جاي لهنا ودير ال droite تاعك منا، بحيث انك دير la courbe. الاخر تاع tangente exactement. Tangente تجي داخله في l'intervalle تاعك 320، فهمت كيفاش؟ لازم تدخلها في l'intervalle. اي دخلها، لاخاطرش هو عطيك les limites، هو 320. شحال هذا la courbe؟ La courbe دوكا ما نكذبش عليك، في les normes والله ما على بالي، mais en général نديرو فيه ما بين 150 حتى 300. في l'hectare والله ما على بالي، ما نكذبش عليك. خلاص انا شوف شحال. بس المشكل شنو؟ المشكل تاعنا حنا دوكا هنا في البيرو كاين حوايج وين ما تلقاهمش directement في ال document، تولي تابليكي على حساب les contraintes اللي عندك sur terrain، كيما 320 هذه عباك c'est rare وين تلقاها مابليكيناها. حنا عندنا نديرو، كي نديرو قداه، des fois نديرو 200 وخلاص، فهمت كيفاش؟ 300 على بالك راهي بالك les normes تاع l'autoroute ولا حاجه كيما، بصح حنايا sur terrain تلقاها des fois 150 حتى 250. 250 ماناش نفوتوها. فهمت الفكره هذه تاع باش يجيك les courbes تاعك justes؟ Les courbes حنا مضارين نديروهم 250، 300، l'essentiel يعطيك حاجه مليحه وخلاص. بصح ماشي عارف الا لقيتهم في l'hectare ابليكيهم خير. L'hectare ما فيهاش. Justement على بالي كامل ما لقيناش لقيناهم، بصح حنا نابليكي فيهم directement كيما راني حكيت لك. خلاص شحال ندير دوكا؟ روح essaye تشوف، نقول لك حاجه، اصبر، شوف هذا décaler بواحد 25 متر وشوف décaler جديد. هذا décaler 25. مش هو، دير واحد اخر جديد. دوكا دير prolongement تاع هذا حتى هذا ال rouge، normalement هذا هو ال bord تاع دوكا. ايه هو. La section اللي منا هو ال bord. ايه هو ال bord، ايه هو ال bord. Donc هذا اللي وراه، هذه اللي من اللي فوق 300 سوبريميها كامله، وهذا دير له ال prolongement تاعو هذا. هذا ندير في زوج دير لهم في زوج ال prolongement تاعهم. صح هاي نقطعها. لا مش بس هتقطعها عنده قد قد juste. نقول لك حاجه، اقطع ما بين هذا وهذا اللي ما بيناتهم، اقطعها برك. ياك تاع اللي en rouge. إيه. اللي ما بيناتهم هذيك هي. ديما تخدموا اسمها بال portable كيما هكا. voilà نخدم بالاخر هي الاخر. هذا بزاف، هذا كثير. يقطع علاش هكذا؟ يقطع على كلش بالك. لازم تسليكسيوني في زوج هكذا اللي فوق هذا. clique clique على هذا زوج، زيد الاخر، cliquer دوكا مع باش droite ولا كيفاش دير مش عارف. روح c'est bon. دوكا هذا ديرو بال même couleur تاع هذا باش تولي ايه. دوكا la partie اللي منا صاي راك راح تسيليكسيوني، دير غير les deux voies تاعك. هذه ندير هذه. هذيك دير تاع هذيك سميها لي هذه باش تهز les caractéristiques تاع la ligne هذه حطها مع هذه. هذا. ايه cliquer على الابيض هذا ال bord extérieur. لا عاود عاود clique. C'est bon، cliquer على ال bleu. لا oui، عاود cliquer على ال rouge. C'est bon. دوكا من هذا ولا من هذا supprimer هذو زوج، من هذا supprimer هذو زوج اللي راهم continu. دوك انا كليميتيت الطريق تاعك هنايا، عندك les deux fois deux voies. هذه la voie شحال يعطيها لكم les طال la voie d'insertion؟ 3 et demi. انا شفنا في ال dessin تاع هنا 3 et demi. روح دوكا دير الاسم نتاعك. la courbe. لا مازال باش دير هذه هي الاولى. في 25 تخدمها في لا مش في 25، في 25 باش نسيو باش tangente ما يطيحناش، بالك من بعد نستعملو plus de 25 social tangente ما يخرجناش منها برك. هذا ما كان. نقص ال zoom، تشوف نقص ال zoom. C'est bon. Normalement دوكا من هذا زيد عاود 150 تاعنا. 150. ايه مش عارف هذيك مش اللي عندك هذه تاع الكتاب شنو version؟ انا على بالي عندنا تاع الكتاب. كبر ال zoom هذه برك نعاود. C'est bon. دوكا اربط. شفت l'intersection بين هذا تاع la وتاع ال bord مش تاع l'accotement. ايه تاع ال bord هذا. ايه جيب الخط من هذا ال point تاع l'intersection حتى ال point هذه. منين نجيبو من هذا؟ شايف l'intersection الاولى؟ اه l'intersection deuxième. اه جيب من هنا، بدا la ligne نبداها منا وجيبها في l'intersection troisième هنايا. اصبر دير هذا كده هذيك تعطيك ال retour تاع ال zoom. عاود ديرها في l'intersection troisième هذيك. واش خدموا عليه؟ ها؟ واش خدموا؟ C'est bon. دوكا essaie دير les courbes تاعك. شوف دير 250 نشوف واش تجي. كليكي على الاول تشوف، اصبر تشوف، كليكي على الاول هذا، كليكي عليه. درت زوج. كليكي على الاول برك. يا داير la croix داير. دايرها ça y est. جات صغيرة بزاف. جات صغيرة بزاف. 250. نكبرها صافي هذا برك. نكبرها غير هنايا. بصح ما تكبرلكش بلا. تكبر بلا. ما يقعدش tangente كيف كيف. هكذا حاكم l'axe تاع ال centre يبدا يكبر فيها على حساب l'axe. جرب شوف. والو. راه يدير فيها هذه. هذا l'axe وهنا هذه فوق وهذه وهذا كيجي داخل، هذا اللي يجي منه باقي يدير منه باقي واقع. واش لازم يدخل فيه هذا؟ لازم هو واقع اساسي ما يدخل، فاهم؟ وهذا هو مش كاع فيه الدولة تلقاه هنا صارت على هذا باقي ندخلها له في هذا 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 نديرها. les références اللي نضل نستعملهم ماهمش صغار كيما هكا. ولكن الحق لك حتى 250 اليوم. 250. لا فيه خاطرش les références انا نضل نستعملهم صغار par rapport l'axe conseil. روح essaye كبرو. دير directement 850. Direct 850. عاود خدمة. راني رجعت على بالك. ايه على بالي فهمتك. C'est bon. بصح كيفاش خدم la courbe وخلاها la ligne خلاها. بالك انا كاين حاجة. دوك ما عليهاش normal مش مشكل. عاود نحي هذه صافي. هذه ما فهمتش شنو دار. اصبر شوف، supprimer هذا، supprimer هذا à partir من هذا باش ما تحتاجوش ال côté الاخر. لا supprimer في زوج. هذا l'accotement تاع ال bord في زوج. زيد الاخر. C'est bon. كليكي على هذا وحده، كليكي على هذا وحده شوفو. Donc موش خارب، عاود اخدمها من جديد. هاو خدم هذا مش كيما نقول. كاينه واحدة اخرى واقيلا الاولى. لا هذه كاينه كل اخرى ولا ما كانش. عاود zoomer. رجعت. رجعت. ليك ولا لي هذه؟ زيد عاود دير لي من هي كيف كيف بنفس اسمها بنفس ال valeur. هاي هذا فيه، هذا هو، هذا مع هذا. C'est bon. شوف tangente وين جا، donc هو جا لداخل normal. Tangente جا لداخل. ايه مش مشكل صحيح. مليحة مليحة normal. Des fois نزيدو له، انا ما نكذبش عليك، هذا مش كاين بلايص وين تقدر تسير كاش les normes تاعك، وين تقدر انت تزيد فيهم. كيما هنايا، اذا كان ما عنديش les contraintes، انا نزيد على روحي، ما عنديش مشكل، لانه la vitesse هنا en général دوكا كيما راك تخدم في double voie، la vitesse تاعها toujours élevée، donc قد ما تكبر levier قد ما راك مليح، فهمت الرسم نتاعك. Des fois حتى نهبطوا حتى ال rayon، des fois يولي 120 120. رجال واش خاطرش la distance هذه، هذا l'intervalle تلقاه صغير بزاف، هذا l'intervalle تلقاه 70 برك، وهذه كامل la zone تاع ال changement. Des fois حنا نابليكيو فيها لانه قليل وين تلقى l'espace كبيره، des fois نابليكيها واحد 170 برك، و des fois قل على حساب les contraintes اللي عندك. على حسب les contraintes، ما كاينش des normes fixes. ما كانش. Des fois كاين يلقاهم كيما راه عندي في l'hectare، معليش، بصح des fois كيما هذه تاع 3 et demi، هذه صح، les normes يقولوا 3 et demi، بصح les contraintes عليها في la section هذيك عباك 3 متر تكفيك، 3 mètres des fois تلقاها تكفيك. في les zones de stockage حنا عندنا des fois هنا في la ville نخدمو فيهم 2 مترات، صح تخدم ب les normes، مش ما تخدمش، بصح كي تلحق لل terrain كاين حوايج اللي يتبدلوا لك. L'essentiel نتايا ال raisonnement تاعك، لا واش يقول لك l'ingénieur c'est un concepteur، ما تبدا les calculs، انت واش t'imaginer la largeur totale ال maximum تاع مثلا les engins، قال مثلا كاميون ولا حاجه كيما تحسبها شحال، presque 1 متر 80، تحسب انت الرسمه نتاعك شحال تجيك. كي دير 2 متر 20 ولا هكذا تلقى تكفيك. وهنايا هنا automatiquement هو كيدخل قبل لا يلحق لنا اللي راح يدخل، راح ينقص la vitesse تاعو، donc quelle que soit la vitesse اللي راهي هنايا وفي ال blocage ماهيش كيف كيف. فهمت؟ دوك هذه la base كيفاش نديرو فيها تاع ال conception تاع la voie d'insertion. صافي، هذا لازم يكون داخل وخلاص. اي، لازم toujours اسمها ال changement تاعك هذه، كي يعطيك هو كيما هو عطيك l'intervalle 320، toujours ال changement تاعك تاع من ال tangente داخل. من les deux voies ل trois voies، toujours داخله في la distance هذيك اللي عطاك وخلاص. هنا même chose. نفس la base كيما هو واش يعطيك ال changement تصرى لك في les normes اللي يعطيهم لك. قال هنايا كيما هنايا كنت راهي هو كيقول لك 320 315، عباك 5 مترات هذه ما عندها حتى influence par rapport la distance هذه. شحال تجي 5 متر هذيك par rapport ال pourcentage تاعها par rapport 300 320 و 5 متر par rapport 320، قد يجي ال pourcentage تاعها؟ تاع 5 متر. La différence ما بين l'insertion و décélération. ايه، سمعت. 5 متر، بصح 5 متر هذه شحال تنفلي؟ انت كي دير 320 ولا دير 315، 5 متر هذوك ما عندهم ما يديروا لك على بالك، surtout في ال réalisation على بالك ما تبانلكش اصلا. قادر انت دير ال piquet تاعك هنا في l'implantation، هو يقدموا لك بنص متر، بمترتين، 3 مترات. ما تكونش exacte. فهمت كيفاش؟ معناها هذه حنا دوكا صح في les normes راك تابليكي وتشوف ودير، بصح هنا راك كي تجي l'application ماكش راح دير عليها، ماكش toujours دير عليها. لو كان جا différence كبير صح، قال وحده 320 وحده 280، 40 متر، oui. صح. بصح هي 5 متر، 5 متر، 5 متر sérieux ما كاينش حاجه. Mais انت normal، انت pour le moment راك تخدم في ال côté théorique، normal تقدر appliquer كيما راه يقول لك. وهي تبداها من هذا وتبدا من هذا. على حسب واش عطيك ال schéma. تبدا من هذا الداخل. وين هو الداخل؟ وين راه؟ راك تهضر على هذه؟ ايه. بصح هذه كيما هذه، شوف كيما هذه هي كيما هذه ثاني d'insertion. ايه، حتى لها. كيف كيف هي تابليكيها من هذا، تابليكيها من هذا كيما راه عطيك هو ال dessin. والله من l'axe. وين axe؟ من l'axe هذا. لا، و l'axe اصلا يبدا لك منها، هاي l'intersection تاعك، l'intersection بين l'axe هذا و l'axe هذا هي normalement منا ما بين وراك راك دير تشوف normalement هي من هذه، ماكش غلط، خاطر هذا ال bord ولا شنو هذا؟ هذاك ال bord. هذا هذه شنو؟ هو manteau كان هنا l'axe من بعد ولا ال bord. هي normalement شنو يدير لك؟ واش دير هنا؟ تحبس l'axe تاعك هذا هنا تحبسو، وهذا يتخدم وحده وهذا يتخدم وحده، باش في ال déclaration تاعك يجيك ساهل. يجيك ساهل. قال هذا l'axe principal deux voies، deux voies، deux voies كامل، كي يحق لك هنايا le bord يتشونجا. كيما هنايا واش عندك؟ عندك deux voies، هذه درتوها نتوما ولا وراها لكم مدام؟ لا لا، درتها حنايا. ها والله. Carte master سمعت عندي deux PC. لا ها سمعت. L'axe هنايا درتو في ال milieu. وهنايا l'axe وين يجي؟ ما درتش، يجي في ال milieu. ما يجيش في ال milieu. على جال واش؟ في الاولى هذه عندك deux voies. Deux voies. Par exemple 3 3 ولا 3 et demi 3 et demi. 5 5. 5 5. علاه l'ouvrage شحال فيه؟ فيه 13. فيه 13 بصح la chaussée roulable. Roulable. شحال فيه؟ لا لا ما تكونش 13 roulable. 5 et 5 11 و les accords. بالك 11 بالك بزاف. هنايا L'ouvrage la largeur تاعو شحال maximum؟ Largeur 13. 13. لا انتم درتوه ولا بصح كيف حتى درتوه 13؟ هذا اللي عطاكم 13. هذا دوكا les rideaux هذا هنايا 55 واللي الداخل هنايا 60. نشوف 60 هنايا ça fait 5 ça fait 10 متر. و les accotements هذا les accotements فيها deux deux. 10 متر شحال تبقى لك؟ تبقى لك 2 2 تولي 4 تولي تبقى لك 6 3 3. يعني la chaussée راه عندنا من 2 تقريبا من 2.5 une seule voie من 2.5 تروح بالك حتى 3.80. La chaussée هذا. ايه الا كانت بال double voie، الا كانت en cas deux voies معناها. بصح الا كانت وحدها صح ت varier، des fois تلقاها زوج، تلقاها ثلاثة، تلقاها ستة. كما في les bretelles في les entrées les sorties، des fois تلقاها 6، des fois تلقاها 5 في l'échangeur ولا في ال giratoire ولا في l'échangeur كيما هكا. هنا كيولي عندك deux voies، normalement تخرج من l'ouvrage en général تقريبا على حسب ما على بالي بثمانية خاطر la chaussée roulable، donc 4 4 ما يهمكش لانه هذا عنده gabarit وحده، l'ouvrage في حد ذاته. كي تخرج للطريق ن supposer بلي عندك 7 معايا، 7 معناها اصبر ندير دوك عندك هنايا 350 350 هنا ما تكونش كبيرة بزاف، تكون بالك متر متر. شحال راح يكون عندك؟ L'accotement. L'accotement. هذا في نديروها متر ونص متر. هذا في l'ouvrage. لا خارج l'ouvrage. هذا خارج l'ouvrage. خارج l'ouvrage هذا يصلح l'ouvrage normal كي دير les bords تاعك متر ونص، les trottoirs تاعك متر ونص متر ونص، وهذو نديرهم 3 et demi 3 et demi، ولا هذو les trottoirs ديرهم متر متر وهذو نديرهم 4 4. 4 4. Les ouvrages ما على باليش بالضبط les profils تاعهم كيفاش يجيو، خاطر حنا في ال route كي تولي دير conception تاع route راك دير l'abso برك تمد la vision، بصح l'ingénieur اللي يدير كيما يقولوا les calculs détaillés تاع ال projet détaillé تاع l'ouvrage هو اللي يعاود يحدد لك ال gabarit شحال. انت راك تمد la vision تاعك برك، انت تهتم بال route ب les accès، بصح l'ouvrage في حد ذاته ما يهمش اصلا. انت كي تمد l'axe les largeurs هذو اللي منهم ماهمش راح ي influer عليك. بصح normalement ت raccorder فاهم. ت raccorder بصح راك م raccordé ب l'axe ما يهمكش. انت في l'ouvrage واش فيه؟ حق راه فيه les culs تاعو ولا لا؟ Les culs les murs de retour ولا لا؟ دوك هنايا كتولي هي l'ouvrage المفروض بلي 8، وانت كي لحقت بالطريق تاعك خليتها غير 9. مش راح تاثر عليك. مش راح تاثر، يدخل normal. يدخل normal. يعني ها ديك ال raccordement على جال واش؟ لانه هنا تلعب على ال trottoir. ال trottoir هو اللي varie. انت كيقول لك واحد ouvrage gabarit تاعو 10 la chaussée، مش la chaussée roulable 10 اي ب les trottoirs تاعها هي كاملة، ça dépend دوك على حسب. خلاص برك. حنا في هذه واش دير؟ Des fois نديروها 7، des fois 6. Échangeur كيما هذاك دير dédoublement نديروها 7. L'accotement تاعك راك حر ما بين متر ومتر ونص. حنا لو كان نديروها بمتر ونص كيما قلنا. كيما المدني داير كيما داير فيها 5، داير deux deux accotement. 2 متر 2 متر. و la voie شحال دايرة هذه؟ هذه شحال عطاها؟ هذيك 5 متر. اوكي. هذيك 10 متر. 10 5 5. ايه. ما نظنش 5 5، ما نظنش. نصير ال gabarit تاع l'échangeur شحال؟ ال gabarit تاع l'échangeur تاعكم شحال؟ ماشي ال gabarit la hauteur، ال gabarit تاع اسمها profil en travers، profil en travers. Le profil en travers تاعكم تاع l'ouvrage تاع l'échangeur شحال؟ سمعت. ايه، profil en travers تاعو type. La coupe transversale تاعك تاع l'ouvrage شحال؟ تحوس على la chaussée فيها 10. 10 y a compris le travers اه. 4 4 1. هاي والله كيما قلت لك معايا دوك هنا واش حطينا على شنو هاد الشتوري؟ قليل قليل هو وين يديبازي. شنو في 10 فيها 5 متر. 5 متر، كلش 5 متر، 5 متر، 5 متر. كاع 5 واقل. Les ouvrages en général تقريبا ديما 4 4. مش les ouvrages، في l'ouvrage. شفتو معايا في ال bretelle. ال bretelle. ايه، 10 متر داير في الاخر 5. ما نظنش. مكتوبه مكتوبه. بزاف 5 5 بزاف، c'est trop على بالك 5 ما يديرهاش 5 10 10 كلش. لو كان دار 10 كيما قلت لك 3 et demi 3 et demi 1.5 1.5 ولا يديرهم 4 4 ويدير 1 1، mais في الاخر ما نظنش. طيب نبدلوش. بزاف على بالك 5 5 في la chaussée normale. ايه، 3 et demi. 3 et demi، 3 80، normalement نديرو 3 80. كاين 4 4 1. دوك الطريق ما تجيش اكثر من 4 4 1 1. دوك الطريق تاعنا ما تجيش اكثر من الطريق. تجيش. ما تجيش معاه. صعب كيفاش يبدلها. ها. واش تبدل هذه؟ شنو هي اللي تبدل؟ كنبدلوها هي تعاود. ما يهمش ما يهمش، تعود فاهم انت، l'essentiel فاهم ال principe، تكون فاهم ال principe. علاش الواش درك هنايا هنا من بعد يتبدل لك الشيء، واش راح يتبدل؟ تولي هذه une seule voie وهذه une seule voie، بصح l'axe تاعك ما يوليش في ال milieu. اه، ما يوليش في ال milieu. يولي في ال bord. يولي في ال bord كيما كنقول لك. كيما راك ديرو. اه. كيما راك ديرو. كيما ندير هذا l'axe. كيما راك دير هذاك l'axe. و l'axe هذا ثاني يولي في ال bord. يولي لا في ال bord ثاني. ثاني في ال bord. علاش قلت لك بلي هذا يجي وحده raccordement وهذا يجي وحده raccordement. نديرو وحده. ايه، وهذا كديرو raccordement تكمل معاه الطرف هذا اللي ديرو، فهمت؟ اصبر تشوف كيفاه اللي كنا نحكوا عليها هذه. كي يبدا لك كيفاه راه بالي هاك، كي يبدا منا هذه séparation هاك. كي يبدا منا ويكمل يكمل كامل حتى يلحق لهنايا. هذا اللي نحتاجوه. هذه كامل يجي كيما هاك. ايه، و déjà هذا l'axe نحتاجوه حنا. هذاك هو اللي تخدم به، هذا تسميه، تعطي له اسم وحده وتديكلاريه. Des fois كاين اللي يخدم هذا l'extérieur. Donc هذا كل ingénieur شوف ال solution اللي تخرجوا، تشوف هذا وتراكوردي به ولا تشوف هذا وتراكوردي به، يبقاو لك على les profils. انت كي دير ال dessin تاعك تعرف les profils كيما هنايا يفاريو normal normal constant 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 constant. هنايا largeur، دوكا انت تشوف هنا تماك دير 3 et demi، وهنا شحال راكم ديكلاريين؟ تما ال rayon شحال؟ لا لا، مش ال rayon، ال profil en travers اللي راكم دايرين، la largeur هذه شحال؟ ايه، تولي تاع les 5. دايرينها 5. بصح 5 و خاطي les accotements 5. ايه، خاطي les accotements. هي ذاك الوقت كي تلحق le point هذه تاع changement تولي من 5 تدخل في 3 et demi. اه. ال déclaration تاع ال profil en travers تاعك من ال profil هذا حتى ال profil هذا، هذوم كامل ديكلاريهم 5 la chaussée، وكي تلحق le point هذه او يولي يفاري. يفاري، يولي. دير 3 et demi. 3 et demi. ومن بعد زيد تلحق لهنا. يبدا يفاري. يبدا ثاني يفاري. انت تكريي اخرين وتحسبهم شحال يجيو، تحسبهم من l'AutoCAD par exemple وتحسبهم ولا تقدر تحسبهم من ال piste، تحسبهم ودير ال profil en travers تاعك la largeur تاعو. مثلا كيما هنايا درت 3 ولا 4 profils، chaque fois هذا zéro وهذا او مثلا عنده 3 et demi، اللي ما بيناتهم قيس لهم الوسمه نتاعهم وديكلاريهم. ونفس الشيء ال principe تاعهم كاملين، même هذا عنده نفس ال principe مع هذا. هنا فيهم هذا المشكل تاعهم، فيهم les profils en travers بزاف، chaque fois ديكلاري وحديه. هذا هو ال problème تاع les échangeurs. قادر دير قداه من كيلومتر يعني alignement طريق normal وما ديرش واحد كيما من compliqué من نهار اخر في ال suivi تي ثاني compliqué بزاف. اصلا الهضره اللي نهضروا فيها كي تجي لل terrain مش سهله باش تابليكيها sur terrain، مش حاجه سهله. لازم تولي l'étude نتاعك très très exacte، خاطرش ال raccordement هذه les points، هذه les points مع l'axe اللي وراه عندك باش نفهمو. عندك l'axe دركا هذا هو راه تاعك تاع dédoublement، كيف راه دايرو. L'axe تاع dédoublement تاعك هذا وين هذاك راهو باين. وينو؟ ثم. راه بين هذه. يسمى l'axe، ها اسمعني، يسمى l'axe تاعك تاع dédoublement جاي كيما هاك، جاي هاك presque، هاك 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 وهاك. هذه TPC، يسمى l'axe راه جاي هنايا. دوك لازم تريك في ال point هذه، واش دير؟ عندك profil en travers لاحق لهنا وعندك profil en travers جاي لهنا. لازم كي تحسب لازم ال point هذه، تبع معايا مليح، في ال point هذه par rapport l'axe هذا واش عندك؟ هي ال point تاع l'axe، l'axe هو راه جاي ال point هنايا هذه بالنسبة l'axe هذا هي ال point تاع l'axe، وبالنسبة لل profil هذا هي ال point تاع ال bord. بالنسبة هي تاع ال point. دوك لازم دير في حسابك في ال déclaration تاع ال profil en long، par exemple الا ديت la base هو هذا في ال profil en long، ماشي غلط، لا في ال profil en long. استنى باش تفهمني مليح، انت خدمت ال profil en long تاع هذه صاي؟ ايه درتو. صاي، دوكا جيت تخدم ال profil en long تاع هذه، راك درت ال tracé en plan، فهمنا فيه. كي دير ال profil en long منا هاك relié على حساب هذه، تجيب la pente هذه ولحقت ال point هذه. صح. صاي، كي تلحق ال point هذه لازم كي تراكوردي هنا لازم تراكوردي juste مع هذه، لازم يوليو كيف كيف، يوليو كيف كيف، ماشي تدير هنا ال profil en long بحيث كي تلحق ال point تاعك هذه مش dévers la pente، نهضروا على ال profil en long. صحيح. Dévers c'est d'office، الا كان عندك هنا 2.5 لازم في ال point يولي ثاني 2.5. انت هنايا راك جايب la pente تاعك، لازم كي تلحق ال point هذه لازم la cote تاع l'axe هذا في ال point هذه تكون هي نفسها تاع ال profil en travers تاع l'axe هذا في ال point هذه. انا نهضر على ال profil en long. فهمتني ما فهمتنيش؟ دوك هما les mêmes، ما مش les mêmes. دوك انت راح ديكلاريهم. صح، راه عندي profil en long صح تاع هذا خدمته تاع dédoublement، ça y est خدمته، ça y est راه كملته، خرجت ال profil en travers تاع هذا ال point هذا. ال point اللي رانا نهضروا عليها تاع l'intersection وين يتلاقى l'axe هذا مع le bord هذا. صح، les coordonnées تاعه وين يتلاقاو هي. صح، هي ال point هذه اللي هضرنا عليها، هي هذيك ال point. صح، ال profil en travers تاعك وخرج لك par exemple هو 2.5 la pente تاعو، dévers تاعو. صح، ما كاينش مشكل. دوكا ال point هذه راك شايفها هي ال point تاع ال bord، هي نفس هذه. وفي l'axe هذا ماهيش ال point تاع ال bord، ال point تاع l'axe même تاع l'axe. تاع l'axe. نعطيك مثال، هذا راك واش راك داير؟ هذا واش راك دايرو؟ راك دايرو كيما هكا par exemple قدا نديرو هنا 3.5. صح. دوكا لازم ال point هذه هذيك تاع l'axe بالنسبة وال point هذه يكون عندهم نفس la cote باش كي يلحق عندهم نفس la cote، باش كي ديكلاري ال dossier تاعك اللي يجي appliquer. نعطيك مثال، لو انه واحد يجي يخدم l'axe هذا وحده entreprise، entreprise يجي يخدم ال bretelle هذا وحده، لازم كي يتلاقاو لازم يتلاقاو كيف كيف بلا ما يديروا coordination من ال plan تاعك نتايا. الا كان تبعوا l'étude نتاعك يطيحوا في نفس la cote. فهمت الفكرة؟ نعطيك مثال، مثلا هذا ال projet خدموه اليوم، بعد عامين باش خدموا الاسم هذه. الا كان l'étude نتاعك نتايا conforme هذا l'axe مع هذا l'axe وجايين سوا سوا، donc يخدموا بعد عام بعد عامين راح يجي قد قد، ما يعاودش الحسابات تاعو من جديد. وهذا هو ال problème الكبير اللي كما يقولوا les intersections هذوما هما المشكل تاع les échangeurs. كاين ال profil en travers في الاول، وكاين الحاجة الاول المشكل ال deuxième هو les intersections، لازم في ال raccordement تاعك يجيو قد قد. ال point هذه ال point هذه وراها هذه وهذه نفس الشيء، l'axe هذا مع l'axe هذا لازم يكون juste. صح، لو كان ال terrain تولي مسقمه معليش ما عندكش مشكل، terrain plat وكذا، بصح des fois تلقى ال terrain accidenté ولا تلقى les contraintes. صح، اسمح لي، هنا ال cote هي طالعه 2.5 هنايا هابطة مش طالعه. ايه خلاص، قلت انت ال cote هذا وال cote هذا مش كوتي، مش TPC. خلاص، لازم دير حسابك. الا كان مثلا انت ديكلاري لازم تجيبها من ال profil en travers تاع لازم من الاول تخدم ال deuxième، لازم تجيبها من ال profil en travers تاع l'axe تاع dédoublement. وكاينه واحد ال méthode انا ما خدمت بها مرة بصح نسيتها. صح، عكسها في ال piste بالك انتم راكم تعرفوها. واش ديكلاري؟ لازم كي ديكلاري ال projet هذا، كي ديكلاريه وتخدمو ça y est كملتو l'axe هذا كملتو، واش دير؟ كاينه option في ال piste ديكلاري هذا comme terrain naturel. هي تعرف la chaussée existante كيف ديكلاريها في ال piste ولا لا؟ كما تغلقها، كما تسكرها دير surface ديرها chaussée existante. تعاود واش دير؟ دير هذا ال projet كيما راه دير chaussée existante، سيليكسيوني l'option راه نسيتها طول عندي زمان ما نخدم بها، ديكلاريه وديرو comme chaussée existante. كي تولي كي تلحق le profil en long. ما توليش تهز في les coordonnées برك، او من ال dessin تاعك يخرج لك كي تلحق ياك l'axe تاعك وين يلحق ال chaussée existante، ياك يعطيك الاسم تاع ال signal، الاسم هذيك ال dessin هذاك في ال profil par exemple بال terrain direct، وين عندك chaussée existante ياك يعطيك هذاك l'hachures تاعها. تجيك ساهله نتايا. اه، تجيك ساهله صح. تجيك ساهله في ال déclaration تاعك، directement تحطها، قال هو ال profil تاعي، directement تحطها كيف كيف، ما توليش تهز في les cotes تاع الاول باش déclarer في ال deuxième. صار لك هنايا في هاد la méthode هنايا واش من ال profil en traverse راني؟ وين فاش؟ دوكا حنا كي نجيو raccordement نديرو هاد ال profil، نديرو هذاك le point la cote هذيك. هي لازم اسمع، انت واش راح دير؟ انت هذا راك تخرجوا comme projet، ça y est كملتو fini، تخرجوا معناها ال profil هذا، ال numéro de profil راه عندك معايا. آه عندي، بصح كيف تسقطها؟ لا، سهلة جدا، هاي ليك كيفاه ديرها. هاك مثلا هذا راهم خارجين les cotes تاع الاسم تاعك، تقدر تخرجها في l'AutoCAD، مش tabulation، ال dessin تاع les profils. تقدر تخرجه في l'AutoCAD. خرجوا هنايا، دير له سميه، دير له superposition، يولي ال projet تاعك تاع dédoublement خارج هنا بلي اسمه. كي تجي دير هذا، هز احسب la cote تاع الاخر. احسب la cote هذه. راك تخدم، راك لسه déclarer في les profils tracé en plan، دير الحساب تاعك وين هذا وين يتلاقاو. ماشي عارف. انا فهمتك، قلت لي خلاص ت projeter هذاك المسمى. لازم هذاك يكون كامل. profil traverse تدي côté تاع. بارك الله فيك، لازم هذا يولي وكانه ماهوش يولي وكانه base de données عندك. تولي تخدم في les تاعه، لازم هذا يولي base de données، هو اللي تخدم عليه في الاول، هو اللي تحوس عليه وخرجته وحسبته صاي، ومن بعد تولي ديروا base de données، تولي هذو تخدمهم على حساب هذا ال référence. تسمى لازمك toujours تخدم par ordre، ما تقدرش تخدم كلش مع بعضها. la conception صح تخدمها normal كلش مع بعضها صح، من بعد كي جيت ال déclaration تاع ال piste تخدم هذاك هو الاول، خاطرش هو référence كبير. الا اذا كان عندك contrainte كبير هذا les bretelles، كان عندك مشكل يخليك تطلع على les rouges ولا تهبطها ولا حاجة كيما ذاك الوقت صح combiner. هذاك هو مشكل اخر، بصح نهضروا على المشكل العادي برك. اذا راك تخدم عادي ما عندك حتى contrainte، تبدا بهذا هو الاول. هذاك تبدا عليه. اي، لاخاطرش مش كلشي يجيك، des fois وين لازم عليك déclarer هذا وتعاود تهز تكتب les cotes تاعك وتعاود تروح ال piste وتعاود déclarer les cotes تاعك وتعاود vérifier. ال dévers ثاني نفس الشيء، ال dévers اللي عندك في ال profil en travers في ال point هذه تاع ال dédoublement لازم يعود نفسه تاع ال profil en travers في هذه البلاصة هذه. déclarer ثاني، لو كان مثلا في ال calcul تاع هذا انت déclarer la vitesse، نعطيك مثال، مثلا دير واحد 40 par exemple. 40. لو كان dévers كي calculer وحده، calcul automatique، تعطي له la vitesse normalement ي calculer. لو كان في ال calcul تاعو هو هذه alignement droite، c'est sûr يعطيك 2.5 ال dévers تاع ال profil en travers، ça y est متفاهمين. لو كان تقول له calculer لي هذه، c'est sûr يعطيها لك واحد 3.5 والفوق، بالك حتى اللي يعطيها لك 5% ال dévers تاعو. واش يولي عندك profil en travers هذا ب 5، تلحق لهذا تلقاه مثلا مش عارف، تلقاه مثلا 3 et demi ولا 5. لازم تعاود déclarer باش يكونوا كيف كيف، باش يجيك l'uniforme، لانك ما تقدرش t'imaginer راك تمشي في الطريق عندك dédoublement كيما هكا هنا 2.5 juste، تلقى هذه هابطة هكا 5 ولا حاجة كيما هكا. لازمك déclarer، لازم تولي كامل كاينه l'uniforme تاعك. شنو اللي الحوايج هذيك؟ دوكا هاد الحوايج هذيك ماكش تقدر ما تبازيش عليها هنايا، لان اللي راح ي vérifier لك ولا راح يسمعها ماهوش راح دوكا يتبع لك ال projet بال profil par profil. ما ديروش تما اسمها profil en travers courant، خرجوش les planches تاعو، يديرو شحال يجيكم بزاف، projet كامل تخرجوه profil en travers، مش type courant. كاع تاع ال projet كامل خرجوهش. تاع dédoublement. ايه، تخرجوا كامل. كي واش تمدوا مع la test؟ ايه، قلنا جيبوها. بصح شحال فيها dédoublement؟ شحال ديتو فيها tronçons؟ فيها 10 كيلو. 10. ايه. و 10 شحال جاي يجيك minimum؟ قداش؟ نديرهمش كاع مسكين profil type. profil type oui، تدي له planche ولا زوج oui، بصح باش تدي له impossible، باش بيك dossier تشوف نديرو معمر غير بال dossier هذو. تدي له بالك planche، les calculs تاعك طلعوا لك، تدي له profil en travers type صح، هذاك هو لازم، ما فيش مشكل. بصح الاخرى يا ربي تدي له تدي partie، مثلا la section هذه، احسب انت عندك قد 10 كيلومتر، 10 كيلومتر ديتوها منا ولا منا؟ منين ديتوها؟ من دورة. من l'échangeur روح، donc dix كي تنقص كي ديتي على 50 قد تجي واحد 200. حنا المشكل طاح لنا ثاني في ال profil type تاع dédoublement، شغل حنا دينا l'axe في الوسط. في الوسط تاع TPC. بصح حنا شغل تكون طريق جديدة وهنا قديمه، شغل كيفاش؟ فهمت؟ كي déclarer شغل كي خرج لك النص. ديك déclarer واسمها في دير récupération تاع ال court chaussée وخلاص. Récupérer la chaussée تاعك existante. فهمتني فيها مدني وقيلا ولا لا؟ هذه ان شاء الله. Déclaration تاعك في ال profil en travers، كي déclarer les profils en travers راك déclarer déblai، plateforme، déblai، remblai، ومن بعد la base، la forme، ومن بعد ما على باليش شنو الاخرى، ولتحت تلقى récupération. ايه، récupérer. Récupérer، في ال récupération هذاك واش عندك، des fois يقول لك كاين 3 ولا 4 types de récupération. انت دير له récupérer ال court chaussée واعطي له l'intervalle. تعطي له l'intervalle. ايه، دوكا ال court chaussée نتوما تاعكم واش درتوه؟ واش proposé توه ال court chaussée تاعكم؟ درنا فيها dimension couche. إيه. Trois couches. Trois couches، شنو هما؟ Couche de roulement، couche de base، fondation. Couche de roulement شحال فيها؟ كاين فيهم كاع 33، كاين فيها 8 وديك 10، 15. 8. 10، 15. 10 و 15. إيه. في ال déclaration تاعكم واش ديروا؟ هو كيجي ال profil en travers تاعو كيما هكا، هذا وحسبه normal terrain جديده. هذا مثلا تولي عندك la chaussée existante، هي en général ما تخرجلكش مريقله، باش نهضر لك في ال côté théorique. Côté pratique sur terrain هي كل واحد عنده la méthode تاعو. يخرج لك كيما par exemple هذه هي la chaussée existante. يعني les chaussées existantes هذو تاعنا ماهمش toujours m'appliquer d'hiver. كيديروها قبل. لا، في ال dessin فهمك، في ال levé حنا واش نهزو؟ نهزو ال bord هذا ونهزو ال bord هذا. في ال levé. Donc ايه، في ال levé. وها هو، بصح ال point تاع ال milieu هي اللي طالعه. Mais في ال piste كي يدير l'interpolation يديرها ما بين هذه وهذه. Soit يعطيها لك هاك، soit يعطيها لك هاك. ما يعطي هذه ما يخرجلكش ال dessin، لازم تهز 3 points في la chaussée تاعك، لازم تهز 3 points باش يعطيك ال dessin هذا en trois. بصح حنا نهزو هذه ونهزو هذه، donc soit يعطيها لنا هاك، soit يعطيها لنا هاك، واحده من الزوج. دوكا هو واش يدير هنايا؟ هنا واش راح يدير؟ هذه ال TPC تاعك هنا في ال type هذا واش راح دير؟ الحاجه الاولى، ال profil en long تاعك تاع اصلا كي تجي تخدم في ال profil en long دير حسابك باللي هذا ال niveau على هذا ال niveau راح يجوا متقاربين. Donc واش دير؟ الا قدرت دير déclarer غير قدر تخلي l'intervalle تاع 8 سنتيم تاع ال BP تاعك باش دير لها renforcement هذه. ايه، باش ت renforcer. باش ت renforcer. ايه، درناها احنا 8 سنتيمتر، درناها 6 سنتيمتر. 6، donc هذيك هي récupération اللي راح تهضروا عليها. واش يصرى لك كي دير له récupérer؟ تعطيه l'intervalle اللي récupérer به. نعطيك مثال، الا كان درتو مثلا déclarer 5، هو واش يدير؟ اذا كان من ال niveau هذا لل niveau هذا كاين 5 سنتيم، يدير directement renforcement، يخلي la couche هذه تاع ال 8 معايا. اذا كانت اكثر من 5 سنتيم واش يصرى لها؟ تولي la ligne rouge معناها جات هك. إلا انت واش درتو؟ درتو récupérer les 5 سنتيم. حنا درنا 6 سنتيمتر. 6، درت 6. هو واش يدير؟ الا كان دوكا كاين ثلاث حالات، هذه la chaussée existante وهذه la ligne rouge تاعك. واش يصرى له اذا كانت هذه 6؟ واش يدير؟ يدير في حسابه باللي عنده récupération، donc راح يدير renforcement direct، كاش مشكل. ال BP اذا كانت هذه اقل من 6 مثلا، la ligne rouge راح تجيك هنا، واش يدير؟ يخدم directement court chaussée جديد. واش يحسب لك؟ Déblai plus court chaussée. هو واش يدير في بالو؟ باش ي déblayer كامل عندك ال 8 وال 10 وال 15، يدير la somme تاعهم، يدير لك déblai ويحسب لك en même temps court chaussée. الا كان دوكا supérieur à 6، واش يدير؟ ال 6 هذيك يديرها BP وي déclarer ك le reste، ي déclarer لك deuxième couche comme اسمها comme plafond cassé ولا ما على باليش. وهذه surtout احنا ما تصلحناش في l'exécution، لا هذه الاولى تصلح لك ولا ال deuxième تصلح لك. دوك حنا في كيما انا دوك عندي قداه عندي dédoublement هنا خدمتها مرتين، وعندي في غاردي خدمتها واحد خدمتها ثاني مرتين. دوك انت هنا كي يلحق لك le profil en travers تاعك واش راح دير؟ انت عليك تكون فاهم اسمها en cas يطرح لك المشكل هذا، صح؟ انت تولي فاهمه. دوكا كي يعود 6 خلاص ما كاش مشكل، راك على بالك واش تخدم. بصح كي يكون اكثر من 6، ال 6 سنتيم تقدر تخدمها، les restes هذيك كي يولي 2، 3، 4، 5 سنتيم ما تقدرش تخدم couche تاع 3 ولا 4، 5 سنتيم، فهمت كيفاش؟ Donc sur terrain نخدمو directement renforcement، لانه 2 و 3 سنتيم هذيك تكون déjà في ال terrain مش راح تبان. الا كانت واحد 20 ولا 25 ولا حاجه كيما لا هذيك نخدمو لازم علينا ن scarifier و هذه. كامل ونعاودوا ال couche de base ونحطوا ال couche de roulement تاعنا. انت في ال piste راح دير له récupérer ب 6 سنتيمتر تاعك. إيه هو واش يدير؟ اذا كانت 6، اللهم بارك، دار لك ال couche chaussée، couche de roulement directe. اذا كانت اكثر يدير لك couche de roulement ويزيد لك la couche اللي تحتها هي ال couche de base، quelle que soit كان l'épaisseur. هو ما يحسب، ما يخممش. Normalement l'épaisseur تاع les couches هذون 20 et plus، entre 20، 25، des fois 30. زعما كي تولي عندك matériau مليحة وتولي مزير ديرها 15، c'est le minimum. اقل من 15 ما كانش. دوك هو واش يدير؟ هو 2، 3، 4 سنتيم يديكلاري لك عادي، لان هو يكالكيلي ما على بالوش. الا كانت لا هابطه، ذاك الوقت هو يديبلي كلش، ال corps chaussée كامل يديبليه ويعاود يعطيك corps chaussée جديد. Même في les quais bâtis يحسبهم لك، خاطرش في ال cas كيما هذه les quais bâtis ما تديرش عليهم في اي projet، لانه les corps يعني عندي هنايا في l'étude ديكلاريت هذه، في dédoublement ديكلاريت هذه، ال profil en travers اللي راكم دايرينه، ال TBC جاية في الوسط، بصح في limite في ال suivi بدلت l'axe، خدمت axe جديد تاع واش؟ تاع la chaussée جديدة برك، القديمة خليتها كيما راهي، لانه les quais bâtis هذو les quais bâtis انا في ال terrain مش راح نخدمهم. انا راح نحط les couches تاعي renforcement ولا ما نحطش كامل، بصح ال PC يطلعهم لي في les calculs تاعو. Le profil، ال quai bâti تاع chaque profil واش يدير في باله؟ هو يعطيك la chaussée la chaussée neuve ويعطيك les calculs تاع la chaussée existante. La chaussée existante انت ما تلحتش ليها، واش تلقى لك les quais bâtis؟ تلقاهم اما زايدين اما ناقصين، سواء في ال déblai ولا ال remblai، لانه هو كالكيلي ال partie هذا، بصح sur terrain انت ما خدمتوش، انت خدمت غير ال partie هذا. انا عاود درت axe جديد من جديد كيما راكم دايرين les bords، خدمت غير ال partie هذا. وين خليته؟ خلاص، بارك الله فيك. وين بصح بالك تردي مارا الميكرو؟ وين خدمتو؟ خلاص، واش سميتو؟ ماشي، دقيقة دوك نجي. والله راه خدمة كبيرة، خدمة كبيرة. احنا الوقت فهمت كنا كان ما تعلوش كل بو هذا ما كان نديرو في ال piste échangeur. هو automatiquement يحسب لك كاع هذه كيف 6 سنتيمتر. هيه. يحسب لك هذه. لا لا، يحسب لك هذه عادي جدا، يحسبها normal. واش كاين فيها les travaux soit. هذه ما يحسبهاش. هذه مش ما يحسبهاش، هذه يحسب لك غير ال récupération تاع هذه. يحسب 6 وقل من 6. اذا كان شوف، اذا كان 6. 6 وقل من 6. 6 وقل من 6، بصح واش قلت؟ اذا كان la différence ما بين 0 و 6، بصح اذا كان la différence plus ولا moins يدخل لك الحسابات هو. انا عطيتك trois cas. اذا كان، شوف، اذا كان من 0 ل 6 واش يحسب لك؟ يحسب لك couche de roulement برك. حسب من 0 ل 6. هي اذا كان la différence ما بين la raie rouge تاعك وما بين la chaussée existante. اذا كان ما بين 0 و 6. اذا كان 6 سنتيمتر direct. لا، ما هو واش انت عطيته ال maximum 6 سنتيم. يعني اذا كان la différence من 0 ل 6، هو واش يدير؟ يدير la couche de roulement، لانك مديكلاريها انت اكثر 8، انت اصلا مديكلاريها 8 ولا لا؟ ايه، احنا مديكلاريها 8. هي واش يدير؟ يريكيبيريها، واش يدير لك؟ يعطيك couche de roulement. هذا ما يخدم soit من 0 حتى ل 6، l'épaisseur اللي يلقاه يخدمو لك. وفي les quais bâtis تاعو واش يحسب لك؟ يحسب لك couche de roulement برك. لو كان تراعي les quais bâtis تلقى ال couche de roulement هي اللي حاسبها لك. الا كان دركا la différence قل من zéro، اش معناتها la différence قل من zéro؟ معناتها la raie rouge تاعك هذه راهي تحت. واش يدير؟ نديرو هنا هذه، الا كان l'intervalle هذا، الا كانت كيف نديروها اقل من zéro، واش يدير لك؟ يعطيك ال déblai او déblai plus corps chaussée. بال 6، بال 8 وال 10 وال 15. يديبلي هذاك الاخر. يديبليها هو، ال calcul تاعو يديبليها، يعطيها مثلا نفترضوا جات هكا، واش يدير؟ يدير لك هاك des plis، يدير لك profil d'entrave جديد ويدير لك في ال trois couches تاعك normal. وهذه يحسب لك comme des plis direct، ما يخممش هو. دوكا الا كانت العكس، الا كانت plus de 6 واش يعطيك؟ الا كانت supérieure، عندنا zéro supérieure à 6، la différence اللي ما بين la ligne rouge تاعك اللي رياليزيتها وما بين la chaussée existante، واش يدير؟ الحاجة الاولى يدير couche de roulement. صح، يصنعها. يصنعها ما بين ال zéro حتى ال huit. معايا؟ الا كان لقاها هذه، الا كانت اقل من huit، حنا قلنا supérieur à 6، معناها 6 7 8. الا كانت من 6 لل huit واش يدير لها؟ يعطيك couche de roulement. الا كانت supérieure à 8 واش يدير؟ يعطيك couche de roulement plus couche de base. Couche de base هذه عندك من 0 لل 10. اللي تبقى من couche de roulement يديرها couche de base. الا كان ديباسات 18، اش معناتها؟ معناتها هذه plus هذه شوية يلحق ال couche de roulement، couche de base plus couche de fondation. ولا كان زاد اكثر يعطيك couche de remblai على حسب la différence. دوكا récupération civile ما دير والو؟ لا لا، récupération دير، ما ديرش، راك انت اللي تميتريزي هاد ال récupération، تقدر دير récupération 60 centimes normal. بصح اذا كان ما يخدموهاش، ما يرياليزوهاش. انا فهمتك، ذاك الوقت ما ديرهاش في الحسابات تاعك. كي الحسابات تاعك l'axe لازم ال profil d'entrave تاعك هو اللي تبدلو، تولي دير profil كيما انا فهمتك. انا في dédoublement d'étude انا اللي درتها، واش دير؟ درت profil d'entrave في l'étude كيما هكا، ديكلاريت les quantités normal، بصح من بعد كي جات la réalisation السيد la chaussée existante ما تلاحش فيها كامل، خدم غير هذه. واش درت؟ هذه la chaussée existante وهذه هي la chaussée neuve. L'axe تاعي في الاول كان كيما هكا معايا، كان في TPC، من بعد بدلته انا حطيته هنا في ال bord، درت profil d'entrave تاعي هك وهك وبس، بدلت profil d'entrave كامل. هذه كاع ما درتها وكانها ما كانش. فيها هنا l'axe درتو في l'axe درتو في ال bord. في ال bord، صح. في ال bord تاع la chaussée neuve. وفي déclaration déclarer profil d'entrave ياك في dédoublement toujours عندك عندك dévers unique. Normal عندك profil. درتو unique وخدمت. درتو unique ومن درت واحد presque accotement صغيرة ثاني تاع واحد 1 متر هذا، وهذا درت فيه مثلا 60 plus accotement تاع 2 متر 40. نحسب لك. ودوكا راني نمشي به دوكا في ال suivi نتاعي على حسب شحال يخدم المقاول، نحسب له على هذه لانه هو راه يخدم غير في هذه وحدها. Unique راه يطيح ال même الاخر. Unique ودوكا مريزا فيها، كان مريزا فيها unique. دوكا دوكا واش خاصك باش نشوف؟ الاولى هذه هضرنا عليها la conception. دوكا هنا هذا دخلنا دوكا في ال piste. دوكا هذه قلت لي خلاص نبروجتي هذاك dédoublement ça y est، على بالك قلت لك خلاص. صح، دوكا عندك les axes هذا l'axe تاع l'échangeur درتو ولا ما درتوش؟ هذا l'axe. هي انا نديرو ما درتوش في ال piste. كيف كيف كيما راك مديكلاري تاع dédoublement ديكلاري، نقص ال zoom شوف. زيد زيد زيد، انت منين بديت ال partie هذه؟ بديتها منا. خلاص جيب l'axe تاعك منا وابدا. هذه partie درتها dédoublement. L'axe حنا في ال piste ما درناهاش ولا بصح في ال conception ديرها dédoublement. ديرها dédoublement. هذه معليش، هذه تقدر دير لها axe وحدها باش تعود صغير ما يهمكش. L'axe تاع dédoublement كيف كيف، بصح كي تلحق le point هذه وين يتفرقوا كاملين ولا وين يتلاقاو، هذه عندك profil d'entrave تاعك يبدا غير منها. هذه واش قلنا قبل فيها؟ Gabarit فيه 10 ياك 10 4 4 و 1 1، وهذا اللي منا ال bretelle هذا شحال عطالكم؟ 5 وهذا 5. خلاص هنا يتلاقاو. ثم يتلاقاو. نبداو ب l'échangeur هذا، تبداه منا par exemple ماي وتجيب تجيب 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 حتى لهنا. اللي هنا واش يولي لك؟ يولي لك axe يروح منا و axe يروح منا. ومن بعد هذه la section كيف ديرها؟ هذا كيف كيف، soit déclarer منا وتجيبو، soit déclarer منا وتجيبو، mais je préfère تبع le sens تاعك، تبع le sens. كيما هذا يروح هك وهذا يجي هك، انت هذاك تديه منه راح déclarer ه à certain moment من البلاصة اللي راح دير فيها la voie d'insertion، منين تبدا وتجي جاي وي varier لك ال profil en travers تاعك. كيما هنا 3 et demi، 3 et demi، ومن بعد يولي 5، تلحق لك هذا يولي 5، تلحق لهنايا. دوك هنايا عندك le choix، دير zoom هنا برك في البلاصة هذه. هنا عندك le choix، تحب دير هذا axe وحده، هذا quel que soit راح ديرو هذا axe وحده وهذا axe وحده مهما كان الامر، وهذا ديرو axe وحده. ال tronçon هذا اذا عاد كبير je préfère ديرو axe وحده ثاني هنا. بصح منين تبدا l'axe تاعك باش تفهمو؟ شايف منين يبدا ال bretelle هذا وهذا tangente هذا، منا دير dédoublement هكا، ديرو واحد dédoublement وحدها، ومن بعد منين يخلص la tangente هذا تبدا l'axe هذا تاعك. Le reste ديرو بهذا زوج. تجي dédoublement تاعك منه، هذا l'axe، هذا TPC معايا، وهذا le bord وهذا le bord. من بعد منه واش يلحق؟ يلحق la tangente تاع هذا اللي منه و la tangente تاع هذا اللي منه. هذا وجاي ياك le sens تاعو جاي من على حساب ال sens تاع ال circulation، يحبس هنا. بصح كي يحبس هنا وي varier هذا المشكل تاعو وين؟ او يبدا مثلا كيما هنايا quatre، باش شوف نتفاهمو ببل. هذه كانت dédoublement ومن بعد ولات غير l'échangeur TPC ما كانش وجهي هكا، هذا تاع l'échangeur تاعك هنا وي varier. Mais à certain moment كي ت raccorda مع هذا، دوك هنايا يحبس l'échangeur تاعك. ما كاين les possibilités بزاف. هنا يبدا l'échangeur منا، هذا l'axe تاع l'échangeur تاع dédoublement تحبسو لهنا، انا درتهم ماهمش centrés هاك. تاع dédoublement تحبسو لهنا بنفس الشيء. واش يولي ال profil en travers تاع dédoublement؟ ولا حق لهنا ولا لا؟ ي couvrir لك هذه كاملة، ولا ال profil en travers تاع هذا ي couvrir لك هذه كاملة. يبقى هذا ي couvrir هذه وهذا ي couvrir هذه تاعو. Des fois حنا واش نديرو؟ نحبسو هذا هنا وهذا نوصلوه لهنا، واش يولي عندك؟ يولي عندك هذا ي couvrir حتى لهنا، خاطرش هذه تجي tangente ويبدا منا، donc ي couvrir لك حتى لهنا. سما على حساب انت واش تشوف la vision تاعك، واش تشوف le profil en travers اللي تقدر déclarer ه اريح. وهذا هما toujours هذا هما المشاكل، لانه لازمك la côte هذه تولي كيما هذه، وهذه la côte ما تقدرش تبداها حتى تخدم l'axe هذا لانك طالع. Donc لازم عليك déclarer هذا الاول، ومن بعد كي تجيب le profil en travers تاعك هذاك تولي خادمو، لازم هذا كي تخدمو منه le profil en travers تاع هذا مع هذا لازم يولوا كيف كيف، ال même dévers وال même côte، كيما كنت فاهم فيك في تاع قبيل تاع ال raccordement تاع les bretelles مع ال dédoublement. Mais في ال déclaration كيما فهمتك دير l'axe الاول هذا واحد par exemple، ومن بعد تجيب l'échangeur زوج، ومن بعد تجيب هذا ال bretelle 3، ودير هذا 4، دير par exemple هذا ديرو 5، وهذا ديرو par exemple 6. تبقى la jonction l'essentiel انت تكون م couvrir ال tracé تاعك كامل، تقدمو هنايا وهذا نطلع توخرهم اللور عند هذا برك، والله هذا توخر اللور وهذا نتقدمهم لقدام، هذه تبقى لك لازم انت اللي ت couvrir برك، لازم les surfaces تاعك كامل ت couvrir هم ب les profils en travers تاعك باش يكونوا خارجين لك في les cubatures. بصح دوكا يبان compliqué، بصح لازم عليك تبداهم بوحده. تبدا بهذا هو الاول، هذا هو ال principal تاعك، هذا مع هذا تاخذ ال profil en تاع هذا الصغير هذا ما يجيش بزاف منه. هي لو كان جات ال déclaration تاعك مش compliquée تبدا هذا كامل هكا كامل ديرو axe واحد. بصح الا كان تقدر دير les variations تاع les profils en travers ديري axe واحد normal، تقدر ديرو axe واحد ما كاينش مشكل. بصح لازم هنايا تكون فاهم ال changement تاعك، لازم هنايا تعرف، لازم كي تلحق لهنايا ال profil en travers هنايا واش كان تقيس، قيس ايه كيما هنايا واش كان directement شحال par exemple dédoublement فيها ما على باليش فيها، بصح لازم تقيس خاطرش هنا كاين courbe. لا واش قلت لك حبس في ال tangente، كاين حل اخر، par exemple هذيك واش دير؟ تحبس هنا في هذا ال tangente الاول وهذا ال tangente ال deuxième وهذا l'échangeur. كي تجيب l'axe تاعك هنايا، ما نعرفش نخدم روشي. كي تجيب l'axe تاعك هنايا واش دير؟ ال profil déclaré لهنا، هذه هنا وهذه هنايا. هنا déclaré comme dédoublement، معناها deux fois deux voies. لازم كي تلحق هذا déclaré deux fois deux voies، اللي بعده juste ما ديكلاريش deux fois deux voies، déclaré على حسب على حسب على حسب l'ouvrage. ومن بعد كي تلحق هذا لازم هذا ثاني تاعك ديكلاريه، le reste ديكلاريه مع هذا، ومن بعد هنا يولي zéro، وهذاك ديكلاريتو منا، ومن بعد جيت لهنايا. يسمى هذا l'axe، واش هذا l'axe واش يكوفري لك؟ هاوليك كيفاش يكوفريها لك ال dessin تاع ال profil تاع ال tracé en plan. كي تخرج يخرج لك كيما هكا، تلقى هذا جاي هكا جاي هكا ال dessin تاعك، راك شايف؟ وهذا كي تخرجو يخرج لك كيما هكا، فهمت؟ ايوا هذيك كيف ديرها؟ هذه les profils تاعك، هاني فهمتك. هنا les profils déclarer l'axe عادي، tracé en plan ما فيهش مشكل. عندك l'alignement من بعد déclarer les courbes تاعك، صاي هذه ما فيهاش مشكل ياك. ما لا هذه ما نعرفوش. هيا ال déclaration اللي مضارين نديروها directe. عندك droite، deux points droite. حنايا اسهل كيف نديرو في دوكا عندي tiré naturel خلاص. خلاص عندك tiré naturel، ça y est. نهضروا على ال tracé en plan درك. tracé en plan. هي ياك تبدا بال tracé en plan درك تاعك. والله غير ها سارسي ما خلاص روح. l'axe تاع dédoublement كملتوه ولا مازال؟ ايه درناه. فيه les courbes ولا ما فيهش؟ فيه كل شيء. نفس ال système، حتى هذه بنفس الفكرة. l'encadreur تاعكم شكون؟ بن ناجي جا جديد. بن ناجي وين يخدم هذا؟ عنده bureau d'études. وين عنده؟ عنده في طماريس. قديم هذا ولا جديد؟ أو هو جا قال أسنا برك جديد بصح هو أو في l'école قرية. إيه قرية بسكيت. échangeur هذاك هو من هنا قدام. سليم سليم يا ربي سموها تاع البرج. سليم نعرفو. واش دار mémoire؟ والله ما على بالي. وكان دار هو كان يقرا route. كنت ما كنتش تقرا؟ ثاني route. أمين ouvrage. عندك مشكل هنا. وين؟ ال sac تاعك. وهذه علاش جات هكا؟ وين هاد الشوارع؟ ايه. أنا درتها شنو؟ هذيك مش عارف. تير علاش جات variée بزاف كيما هكا؟ عندك point غلطة في la courbe تاعها. Sinon les courbes ما يجوش صغار بزاف. Courbe de niveau. هاي البلاصة هذه جاية normale. بصح هذه جا هنا عندك erreur. هذيك كيفاه؟ شوف les cotes تاعك ما على باليش زيد كبر ال zoom. تاع levier. ايه les cotes تاع levier بالك فيهم point غلطة. Sinon ما يجوش كيما هكذاك. باش هو يطول ما يطلعلكش. هاي ليك هذيك point غلطة. إيه بصح لازمك تروح لل sag. تروح لل sag وشوف la cote شحال جاية. في الاخر في سميني في levier ال sag هذا في l'AutoCAD عندك. ايه ثم تشوف عاود شوفوا، عاود شوف ال point هذه برك والله دير كتاب. شوفوا في profil الله شفتو حنايا جات شنو point bas بزاف هذيك. ديما كيجيو في les courbes كيما هكا. معناها كاينه erreur في اسمه. ايه ها راه هذيك فوق كاع تحت ولا طالعه، هاي طالعه. ايه. دوكا هذا هو ال tracé. دوكا هنا كيف نديرو؟ هذا تاع dédoublement l'axe. تاع dédoublement. ايه، نقص ال zoom، نقص كيما déclaré داك داير une piste limitée ولا illimitée؟ illimitée. illimitée. دوك تخدم به normal، تعاود déclarer كيما déclaré هذا، déclarer تهز من l'AutoCAD les points تاوعك. هاك درت la conception. ثم هاد les points هذوك حتى هزيتهم من l'AutoCAD، déclaré تهم. نفس ال méthode، مادام خدمت l'axe تاعك في l'AutoCAD. صح، نرفد انا هذا وهذا نرفدها، شحال عندنا les côtés تاع X و Y، نرفدهم ونحطهم هنا direct، raccorder ها مع وينهم؟ هاد ال point. لا، هذا نتفاهموا قبل، ابدا بهذه هي الاولى، ابدا كيما هكا. صح، نبدا بهذا. هي هاد la courbe كيفاه، هذيك كيفاه dessin يتها في هذه. هي كيفاه dessin يتها في l'AutoCAD؟ dessin يتها، درت rayon، درت tangente تاعو بين هذا وهذا، كان داير هاك. هي. داير هاك وداير هاك، درت ال rayon tangente تاعو بين هذا وهذا 60. tangente 60 ما بين هذا وهذا. ايه. بنفس الشيء، normalement تعاود déclarer بنفس الفكرة تاعك. في l'AutoCAD. في ال piste، في ال piste، إيه. اه. déclarer normalement، اصبر. دوك انا هذا ال point هذيك نرفدها، شحال نرفدها من l'AutoCAD؟ من l'AutoCAD هزها، les coordonnées تاعها عادي جدا كيما دايرها، روح l'AutoCAD شوف. بصح l'AutoCAD راني حطها كيما نقولوا، دوك l'AutoCAD لازم ندير في الخدمة ونحطها على ال levier. هذيك داير خاطر levier. هذه خاطر ال levier. ال levier تاعك وين راه؟ ها هو، دوكا ندير هكا. لازم تاخذ من هنا. عاودنا نخدمو هنا. آه لازم. تنجم تعاود تحطو هنا، ت projeter ها. تعاودو عاود خرج الاخر عاود. Contrôle. لا، باش تهزو عاود سقط ال zoom باش نتبع، لازم les points de référence. يا ربي بلاتي يصلحو لك. بصح نتوما راه خدمتو في الاول كيما هاك، ما درتوش directement فوق ال levier. خير تعاود واحد من les axes، لازمك عندك هذا تاع dédoublement، لازمك تعاود هذا، دير عندك dédoublement déjà، تخدم التربحة وتخدم l'axe هذا، الله أعلم. تهز هذا ال référence، تهز هذا ال référence وديرهم هما الزوج اللي هزولك. لا، ما نعرفش نترجم بزاف، كيف دير له ربي. كبر ال zoom تشوف. شوف، فرضا انه عندك l'axe تاع dédoublement. ايه، نديروه. اصبر، شوف، اصبر، عندك هذا، تهز l'intersection هذه تاع terre-plein. Terre-plein شحال درت فيها؟ Terre-plein تاع 2 متر. تاع 2 متر، تاع 2 متر. ايه. Donc عندك le point هذه و le point هذه مع l'axe هذا. روح لل levier الاخر، شوف شوف، عاود روح ل اسمه هذا. واش دير الاولى؟ الاولى تعاود ت projeter l'axe تاع l'ouvrage هو الاول معايا. ومن بعد واش دير؟ ت créer ال terre-plein تاعك par rapport l'axe اللي راه existé معايا. ومن بعد les deux points اللي قلت لك عليهم هذو، عندك l'axe تاع dédoublement. l'axe حنا تاع dédoublement دايرين يعني ما تنجمش ت projeter مع هاد l'axe. بصح واش من endroit هنايا ما عندكش دركا كيف تحط مع وتحطهم هذيك les points تحطها هنا مع juste مع هاد ال point، حنا راه عارفين وين يجي. هنا لازمك تخرجها، بصح هنا وين يجي l'ouvrage عندك؟ ما عندكش. حنا عندنا وين يجي l'ouvrage. اي كان هي لازم تكون عارفها برك، لازم تكون على بالك بها. supprimé ت. ايه حنا عندنا في ال PICA exact. دايرين في ال PICA. ايه l'essentiel انت تخرج l'axe تاعك هذا principal تاع l'ouvrage، ومنو عاود دير superposition. l'axe مش عارف من اسم الجهه. لا حنا رانا عارفين في ال point هادي. ديرو perpendiculaire. perpendiculaire مع باش في conditions كيما تيرا conception راه ندير perpendiculaire. هي على جال واش؟ على جال هذه قلت لك انت دايرو perpendiculaire هنا ما عندكش les contraintes اللي خلاوك ديرو bi. donc واش دير باش يولي عندك deux points ولا تقدر ديرو point واحده؟ نقدر نديرو point واحده. خلاص normal، دير هذا، دير l'axe تاعك هنا وعندك l'intersection dédoublement مع l'axe تاعك وين راه جاي؟ دوك هذاك ها هو l'axe، هذا هو الاصفر. الاصفر و le point d'intersection راه جاي هذه في ال point هذا. في ال point point بلاك intersection تاع هذه هنا. دوك هذه اللي انا ما على باليش وين راكم دايرين، والله ماني عارف. ولا راح تحطو من جديد انت من وحدك؟ خلاص نحطوه من جديد. كبر ال zoom تشوف، كبر. العكس قصدي كبر الاخر، قصدي ال zoom تاعك. هذا الذي ما عندكش. هذه تبان لك l'axe هذيك ال point الفوتو. حنا l'axe هنا كنا دايرينو هنا juste، زدنا درناه هنايا ودينا هاد ال côté. هذا la partie والله ماني عارف بعد عندهم هما اللي ماهوش هازين والله ما على بالي اذا كان هازين ولا ماهوش هازين، الله اعلم. اللي خاطرش اللي نتاعي انا حبست غير هنايا ولا مش مشكل. تقدر تدي، لا تقدر تدي، لا ت créer وحدك برك. هذا ما كان هناك في l'AutoCAD normal ت créer وحدك، ت créer هذا اللي جاي هاك انت باش ما تعقدش على روحك. واحد ما عارف la zone هذه الجماعه ديال الفوق. طلع شويه. قصدي هذه transversale الفوق. donc هنا دير وكانه هذه جايه alignement droit par exemple معايا. هذا وهذا وهذو زوج يتلاقاو في certain point هنايا. نديرو في point واحدة هنا. ماشي هاك فيها جوج، parce que جوج ولا ما يجوش. لازم دير par rapport. نقول لك حاجة، شفت ال milieu هذا هما كي داروه هنا ما داروش في ال milieu. صح انت مش مشكل حطو في ال milieu. المهم بعد ما يجيكش في les poteaux برك. هذا دير من ال point هذه، دير droite من ال point هذه l'intersection هذه حتى l'axe، ديرها perpendiculaire. ها تديرو orthogonal راه يجيب ليها غير كامل. ها دابا المشكل انا باغي نسقسي لكم نقول واش كيسمى مثلا انا راه غير عشيره. خلي. خليه خليه، ما نقدرش نحبس ولا خليه عندي. يجي ما مش يخدم، مش شحال ولا دقيقة. ها؟ مش شحال ولا دقيقة. رانا نخدمو من flash disque، نخدمو ماهيش هاكا. هنا كيف نديرو perpendiculaire؟ Clique. هنا. ايه. صح شكرا. روح لهيه، normalement يعطيك الفلوس نتاعك perpendiculaire، ما يعطيلكش، يعطيك هكا هذا على ال ايه ما هذاك فايق هنا. روح قرب ليه الاصفر الاصفر، ها كيما راك كيما راك كيما راك، حط حداه، زيد امشي شويه، normalement يعطيك l'insigne تاع l'angle droit. Donc روح كيما راك، خليه كيما راك، روح لل osnap هذا، cliquer ب la droite. Normalement كيف ما عطاها، دير setting هذه، هما يعطيك هذا هما هو راهي هي، cliquer عليها ايه، روح ارجع، روح ليها دركا، امشي معاها بشويه كيما راه كان يعطيك قبيل، حتى هو يعطيك روح زيد منه شويه برك، مازال ما عطاهلكش، زيد لازم تحرك، لازم تحرك حتى يعطيك هو الاسم نتاعك. روح زيد عاود دير كيما درت للساعة، l'osnap، دير à droite، دير setting، دير select all، روح OK، عاود ارجع، اهلا بيك لاباس، وين راك؟ دوكا نعاودك بالتليفون تاع الدار. صح ما عطالكش، المهم يعطيه لك وحده. لا لا ما تراعيش هذيك، المهم هو يعطيك l'insigne l'angle تاع l'angle droit هذاك. كيف هذا ما مدوش؟ Cliquer تشوف، ها رجع ما cliquer، ها راح. Cliquer، c'est bon. خلاص دركا c'est bon، عاود دير له دوكا prolongement تحت كامله. دوكا من بعد انت واش دير؟ هادي ديرها وحدك، هادو سي هذا راكورديهم، شايف la courbe كيف راه جايه؟ كمل la courbe تراكوردينا، كمل la courbe، وهنا ديرها un sur chaussée و proposer ها باللي راهي chaussée existante كيما هكا، وهذو زوج دخلهم غير هنايا quelque part، وهنا quelque part، وهذه وهذه، وتجيك ال dessin تاعك، فهمت؟ هذه دي خدمها وحدك وكانها base de données هذه، فهمت كيفاش؟ يبقاو les points بعد ثاني كيف كيف، لازم déclarer عندك وخلاص. على باليش انا اذا عندهم، خاطرش حنا ما هزيناهش، déclarer هم وحدك ب l'interpolation وخلاص، ما ديرش la différence كبير. لو كان راك تعلم فينا هنايا نرفدهم déclarer في دقيقة. أهلا، واش خاصك؟ أهلا وانا نسمع فيك. قلت لك انت حكا في ال piste ال sag ما فيش مشكل، يهز لك les points normal. شحال عندك ال levé؟ شحال فيه points هذا؟ والله ما على بصح باش خدمت في الدوام؟ ال levé حطيته في ال piste. هي ال levé حطيته في ال piste، نفس الشيء خدم به نفسه. نخدم به normal، نخدم به، بصح شنو يزيدوا ال points اللي قلت لك عليهم برك. بصح les points هذو كان عندنا في راه ما كانش في piste. عاود دوكا déclarer هم من جديد، زيد des points، زيدهم في l'AutoCAD، فهمت كيفاش؟ وعطاهم les coordonnées هم ساهلين. هاك حط point يعطيك les coordonnées، تبقاو les cotes، les cotes لازم ديرهم وحدك ثاني. Proposer من عندك بحيث انه la différence ما يكونش كبير. انا لقيت مثلا، نعطيك مثال، شوف la différence ما بين هذه وهذه، هاي نفس la distance، دير translation برك. كي دير ال dessin تاعك، زيد دير point هنا، تقريبا نفس ال distance، دير point هنا، la différence تاع هذه زيد عاود ديرو هنايا حتى انت تلحق لهنا وحتى انت تلحق لهنا، من بعد يولي عندك jour de lever normal. فهمت كيفاش؟ دوكا les cotes باه نجبدهم تاع هذه من هنا مكتوبين، هذه هي. Les cotes، نعطيك مثال، هاي. Les cotes. شوف، دير cercle، cliquer على cercle par exemple، هذه méthode traditionnelle، طول دير cercle. ويناهم؟ لا ما ديرش، ما ديرش، اصبر، دير، عاود عاود. ما على باليش علاه، ما على باليش. مش عارف هاك. Clique، دير ارواح هنا تشوف. زيد قرب لهنا شويه، دير cercle، clique، دير cercle، oui. C'est bon، هام les coordonnées، c'est bon كيما هذه. لا لا، هاني فهمتك. Les cotes، les cotes. قلت لك هذا les cotes تاع. دير zoom، دير zoom. او عندك هنا هذاك. 429 33 وهنا 429، قداه بيناتهم؟ نفس la distance بيناتهم 30 سنتيم. دير تقريبا نفس la distance، زيد دير بيناتهم 30 سنتيم. وينها اللي زايده؟ هذه اللي زايده، الاخرى ديرها par exemple زايده، هذا ما كان. ونخدم واحد، نخدم ليا خدمه صح. ايوا، وخدم، créer des points وحدك. نكريهم. الو الو، لاباس؟ واش تاعش convocation؟ بصح هو واش déclara؟ هو ديبلوم ولا terminale؟ هو واش déclara؟ واش دار déclaration تاعو؟ Déclara ال diplôme تاعو تاع الجامعه ولا ال terminale؟ ايه، بصح هو ديبلوم، واش قالوا له؟ قالوا له تدير réforme ولا واش قالوا له؟ واش قالوا له دير؟ عمر، زيد ساعة وكلمني. قلت لك زيد ساعة، زيد ساعة وكلمني من بعد. يا كلمني بعد ساعة. صح. فهمت لك؟ تزيد les points تاع ال levé. صح، راني حطيتهم، نخدم شنو؟ Les points هذوك. ايه. عاود دخلهم ثاني كيف كيف، دخلهم ال piste، يولي عندك levé normal باش تخدم les profils تاعك. من هذاك اللي دخلته. هذا يا اخي درنا DXF. هي. وجبدناه. نفس الشيء. نعاود نجبدو من جديد. هي، عاود جبدو من جديد. واحد اخر جديد. هي، باش تكمل له هذا نتاعو. كاع levé كامل ولا غير هذا؟ انت كيما تحب، تحب ديرو كاع لان ال piste يهز لك، تحب دير غير طرف. لا لا، درتو كاع، هو راح l'axe. وين axe؟ ولا l'axe نعاود نجبدو projeté. لا لا، l'axe ما يروحلكش، ال sag. L'axe ما ال sag. يروحش خلاص. ال sag هو indépendant على l'axe تاعك. واش راح دير انت كي تروح tracer un plan؟ راك تفتح على l'axe تاعك، واش دير؟ تكسبورتي الاسم تاع خلاص. تامبورتي ال sag نتاعك. نفس الشيء، تامبورتي ال sag الاول ولا ال sag ال deuxième، نفس الشيء، مش راح ما يغير لك والو. Normal، تعاود déclarer هذا comme levé جديد. الا حبيت دير غير partie، زيد صغر ال zoom، صغر. انت الا حبيت دير غير ال partie اللي تحتاجها، زيد زيد زيد، دير غير لهنا، normal، مش مشكل. المهم دير la partie اللي تحتاجها، كيما انا 320 ما نظنش كاينه. حنا درنا طاحت لنا 200. ايه، كيما تحب. دوكا الا حبيت انت دير حسابك على 200 هذه، تحب ثاني كيف كيف، زيد levé. زيد levé. يا خلاص، ال levé هذا كاين بصح قديم بزاف، راه عنده واحد 50 ولا 6 سنين، ماناش عارفين كاع وين راه. لكن هذا ما نظنش هزيناه، ما هزيناش ال levé هذا. فهمت الاسم نتاعك؟ كي déclarer خلاص، راه عندك دوكا ال sag، دوكا درت l'axe، تعرف دوكا كيف دير superposer ال dessin هذاك تاع قبيل هنايا. ايه خلاص. ال dessin هذا. هذا. تقدر superposer هنايا؟ ما تقدرش؟ ها؟ لا لا، دوكا خلي، مش دوكا، دوكا c'est من بعد. هاني فهمتك، اذا كان غابت لك دير la méthode هذه اللي قلت لك عليها هنايا وعندك l'axe. ايه، عندي les deux axes. هنا وعندك l'axe. وعندك terre-plein. وعندك l'axe تاع l'échangeur. خلاص، او عندك ال point هذا. ايه، عندي. وعندك ال point هذا. Les deux points. Les deux points تاع les bords تاع ال TPC، هذا l'axe. TPC عندي، ما عندي. دير superposer par rapport ليهم، واش يجيك؟ يجيك فوق الاخر فوق هذا، normal. يبقى لك مشكل برك، احتمال انه انا ما écraser. sélectionner ونرفدها ونحطها directement. طولها. اه. طول لو كان ديرها درك. اه، طول. دوك la touche هذه انا ما sensible معاها، ما نقدرش نميتيزي مليح. كنت مش نشرب القهوة mais ايه شربت. نعم، والله ماني عارف وينه منهم واحد ديتو تاب الاخضر ولا ثم شوفوا في ال روح دير zoom كامله، دير zoom عليه كامل، كبر ال zoom باش تسيليكسيونيه كاع. Sélectionner كامل. إيه. دير، اصبر، شوف، نروح هنايا، cliquer à droite. ايه صح. Cliquer à droite، شوف شوف شوف، رجعت ما يخرجش copier وما على باليش كيفاش هذيك ايه، مزيان. خلي خلي خلي، لقيتو، دير، اصبر، دير copier copier normal، دير هنا، عاود دير cliquer à droite، دير paste as block، روح cliquer cliquer، حطو برك، اصلا قربو هنا شويه، قربو هنا شويه، c'est bon c'est bon، cliquer برك، مش مشكل، حطو حطو عادي، c'est bon. كبر شويه ال zoom. اصلا نشوف، روح كيما درت ال TPC هنايا تاع 2 متر، عاود كرييه هنا درك، عاود كرييه درك، كرييه هنايا. كريه هنا TPC. هي كيما راك دير هنايا. دير هذه مع l'axe هذاك تاع dédoublement و l'axe تاع l'échangeur. ونسحقو والله غا في زوج، في زوج. كاش يقول لك عندك حوايج مش عارف. هذيك double face، double face TPC مش l'axe. تعاود في الفوكو. ها. شنو ندير؟ شنو ندير؟ ناخذ TPC. واش من TPC؟ راك تعاود T تاع PC. Dédoublement. TPC تاع dédoublement. ها. سيف. في هذا ماشي تاع واحد منكم. كان شو خاطيكم. وشنو هذا اللي تكري فيه TBC تاعنا؟ علاه منا اللي تكوبي عليها هكا وشنو هو l'échangeur هكا في ال pont كاين TBC. ما كانش. ايه هو قال لي كريم مش عارف. دكتور تعرف تحطو انت من فوق؟ يا تعرف تحطو من فوق direct. وسمع. هادي مش مشكل في المونتاج هذاك هذا اللي هرده اه ملي شونجي هذاك بلاصي الا كان شحال من خطوة باش شونجي. تسمى حاجة ياكل وقت بزاف ياكل شحال. C'est bon. خلاص درت هنا ثاني TBC. عاود رجعها تشوف كيف درتها. هذا اللي largeur تاع الاخر. لا درت TBC. لا TBC ما نخدموش به ياك. وعندنا les deux points. اصبر شوف. راه نسمع تاعو. السلام عليكم. وعليكم السلام. ايوا مش مجموعتي. ها؟ مش مجموعتي يلا. كيف مش مجموعتي؟ شغل مش مش مكسبلوازي. ايه. ايه على بالي نديرو bloquer من بعد exploiter. ندير تربلة. ايه. هذيك هي هذه. بزاف. Oui. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. تحياتنا من الشيخ. اهلا وسهلا. كيف لاباس؟ الحمد لله. صلي صلي المعلم، كنا عند المعلم الكبير العشاء وروح دار. الله اعلم الشيخ، شوف الفندار اللي داخل. درنا اللي الفوق، دوك نزيدو نديرو اللي تحت. Oui. نجي هنا والله اعلم. OK OK. بغيت هذه فوق او تبي كان شاب جا. وين الشيخ؟ والله صح. اقعد بات. لا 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 تلك سيدي وعلاه. ماشي مطول. هذه هي بارك بارك. لا ماكش فاضي. واه ولا عندك. ما عندكمش في الدار ولا شنو؟ ولا وين كنت؟ انا في l'enquête، ما عندكش. انت انا علم، انا راني نستنى فيه. تجي؟ لا جاعد. خلاص ما راني مزلت هنايا. نساعدك، جيب لي معاك قرعه ممله. لا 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 لا، قرعه normal باش نتوضا بها. ماهوش perpendiculaire، هذا نتاعنا ماهوش perpendiculaire، ميهمش، رانا سوا سوا. ياك ماكش في ال dédoublement هادي ديرها alignement droit، هاد la zone هادي ماهيش courbe. Normalement تكون ما جاناش juste. كيف خرجوا؟ وشوف الاسم تاع l'échangeur اللي درناه. Donc هذا ماهوش perpendiculaire. كان جا perpendiculaire باك يجيك juste juste. أو كذا يخدم بال grade ولا بال degré؟ كذا تاكل 100 grade. يجي. تقدرش تاخذ تعاود غدوة تعاود تجي؟ معليش. اه؟ لا نفهموا على la moto كيف تخدم، وعاود كمل خدمتك، دير superposition normal. دير الخدمة اللي كنا نهضروا عليها normal، déclaration تاع ال piste وهذيك c'est دير. ندير les étapes. هي عاود اكتب دوك انت وحدك، عاود انت اكتب وحدك باش اسمع الاولى دخل دير superposition. ندير هنا les points. ودير les points تاعك. position هذيك. دوك نقول لك حاجه، ال levis كي دير l'écrasement، ال superposition تاعك تاع l'échangeur على هذا، ما ديرش في بالك بلي كلشي يخرج لك 100% مريقل. كيما هذو les raccordements تعاودهم، كاين هذا اللي يخرج مريقل حتى لهنا، هذا تعاود تاجستيه على حسب واش عندك هنايا، وهذا كيف كيف. دوك ندير superposition تاعش؟ l'échangeur تاعك، conception تاع l'échangeur مع dédoublement. كي دير superposition او يخرج لك هذا ça y est حتى لهنا. تبقى هذه فيريفيها، الا كانت juste juste، الا مش juste ريقلها، هذه وهذه وهذه اللي منا وهذه اللي منا. خلاص. فهمت كيفاش؟ عاود ريقلهم الا كان ما جاو، الا جاوك ملاح. هذا كي دار كي تريقل هذا خلاص. من المفروض يجوك، بصح الا كان ما جاوش عاود فيريفيهم برك، انت عاود فيريفيهم برك. l'essentiel هاك درت superposition، ال levis باش تعرف قد شحال دير، هاك تلقى هنايا les raccordements تاعك شحال لازمك les points. ايه، شحال لازم les points. donc تطلع les points على حسب ما تقدر. دخل ال sag نتاعك هو الاول في ال piste. الا حبيت دير sag جديد خلي تاع dédoublement وحده، دير واحد منا برك هاك، قدر ما دير raccordement هذه، قدر ما دير raccordement. خلاص صافي، قبل نكوبي قا هنايا ونرفد هاد ال levis. دير raccordement تاعك بزاف وهز ال levis تاعك. خلاص. فهمت كيفاش؟ ça y est، ومن بعد عاود ابدا ب les axes تاعك، مادام dédoublement كاين دير هذا هو الاول، هذا ال principal. هذا دوك هنا واش نرفد؟ نرفد قلت les points ياك؟ هي ارفد les points normal تاع les droites. quoi ما نخدمش كاع ب l'axe تاع dédoublement. تاع dédoublement هذا. ما تحتاجوش دوكا خلاص، خاطرش واش معناتها كي دير superposition؟ معناها راك تخدم وانت داير en considération تاعك باللي dédoublement تكزيستي. خلاص. راك تخدم déjà على حسابها. دوكا les points هذا نحطهم لك. هي نحط هاد ال point هذه ونحط ندير لها ال rayon تاعها. هي لا لا، كيما ال rayon كيما هذا راك ديرو على، تقدر ديرو بلي اسمها. انت كيف كرييتو هنا في ال devis؟ كيف خدمتو؟ كيف sur quelle base خدمتو؟ هنايا؟ في l'AutoCAD. درتو هذا الاخر، درتو cercle وديت deux tangentes. نفس الشيء في ال piste ثاني شيء كيف كيف، دير deux tangentes، ايه نفس الشيء في ال piste ثاني كيف كيف. ديكلاري الاسم نتاعك، ال droite هذا اللي منه، ديكلاري ال droite اللي منه ودير ال tangente تاعها وخلاص، هذا ما كان. l'essentiel هي المشكل الاول اللي عندك لازمك ديكلاري هذا هو اللي تكمله هو الاول، باش اصلا لانك كل ما تنقص حاجة كل ما تخف عليك الخدمة. هذا هو بدا به هو الاول. هذا ساهل. ومن بعد دير له les raccordements تاعو هذون لاش غير هنايا، ومن بعد دير هذون ما صح فيهم. هذا المشكل تاعو كاين les détails بزاف. l'axe واش نديرو في ال bord تاع هذا اللي منا، و l'axe هذا واش نديرو في ال bord اللي منا؟ ديرو كيما تشوفوا التساهل، ديروا بالك في l'intérieur خير، في الدخلاني خير. الدخلاني خير. اي باش ال dévers يجيك l'extérieur. فهمت كيفاش؟ باش ال dévers تاعك يجيك l'extérieur، هذا كيف كيف باش ما يجيكش ال dévers تاعك le contraire. دير l'axe تاعك normal، tracer un plan تكملو، essaye دير ثاني ال profil نتاعو. انت essaye يخدم le maximum. تحب غدوه شنو؟ غدوه الاثنين، غدوه الحد والاثنين، ثم وقتها لازم عليك. لازم في السمانه تكمل، ولا في الاربعاء لازم نكون نكملوا. ايوا علاه وقتها تبوزيو الاخر تاعك؟ حنا خاطرش قلنا هاد الاربعاء جيبوا لي خدمة. فهمتك. بقات سمانه باه تقل من سمانه، علاه شحال؟ 4 ايام ولا هكذا. هذه بقات سمانه ان شاء الله نخدموا كلش. ايه تديروا تشوفوا يشوفوا الخدمة، ومن بعد الا كانت c'est bon تعاودوا ديروا الرسمة نتاعكم، تدوا في ال tirage، تدوا في l'impression. هو قلنا جيبوا لي profil اول تاع l'échangeur، جيبوا لي. ايه خلاص مالا مش مشكل، الا تحب نتلاقاو غدوه معليش مش مشكل، ت essaye تخدم الخدمة نتاعك. خلاص نخدم. غدوه انا صباح عندي طريق لا في القبل، والعشيه بربي ان شاء الله نكون هنايا كيما الوقت هذا normal. كيما الوقت هذا. ايه وعاود essaye دوكا خدم le maximum، على الاقل كي تنقص الخدمة تاعك غدوه نقدروا نشوفوها كيف كيف. خدمة piste. ان شاء الله. هي خدمة piste راكم قادرين تخدموها، عاود ديكلاري برك. دوكا كي قلت لي ديكلاري لين هاك ولا هاك، ديكلاري لين ديكلاري تاع هذا هي تاع. لا لا، كيما هاك تهضر على هذه ولا على من؟ لا هذه. انت واش عندك منه؟ عندي تاع l'axe هذا ياك. لا مش نهضروا دوكا على l'axe، حق راه يجي raccordé في ال bord. عندك l'axe هاوليك عنده le bord تاعو صح؟ وين l'axe؟ ايه هذا عنده. ال porteur خلاص. هذا اللي يجي هنا. عنده ال bord. وعندك هذا اللي منا تاع ال dédoublement. عنده le bord تاعو. انت كي دير راح دير منا لنا. من ال bord هذا ال bord هذا كاين. انت déclarer هذا. هذا راه باك lame extérieur صافي ال rayon هذا extérieur. في ال extérieur justement. صافي. حبيت دير l'intérieur اخدم نفس الشيء، اخدم العكس. الناس خدمت على l'intérieur. اخدم الا حبيت تخدم l'intérieur déclarer هذا الدخلاني معايا. و déclarer الثاني الاخر. و déclarer هذا هو نفسها، هي نفسها هي لك. صافي وين كاين tangente تاع هذا من بعد؟ وين كاين tangente؟ وين تلقى ال tangente اللي منا واللي منا هز ال droite تاعو direct. ونفس الشيء في الاخرين عندهم نفس ال principe. خير ال tangente اللي يساعدك. في ال piste يخرج لك قلتي دائرة كيما هكا، دائرة كيما هكا. خلاص دوكا هنايا كيف تكوبيها ولا انت ما تكوبيهاش، ما تحوش عليه وانت تخمم في l'axe. هو toujours يرسم ال cercle هذه، من بعد كي ترسم l'axe تاعك تروح نص ال cercle، تروح يبقى غير l'axe ما يجيش. غير ال parabole الصغير هذا. l'axe قال ديرو من هذا تسميه. par exemple انت دوكا l'axe تاعك كيما حبيت انت هاك دير ال tangente تاعك، تحب دير point هنا قبل وتبدا منها l'axe تاعك. المهم البلاصة اللي تحب تبدا منها لازم شوفها هنا قبل في l'AutoCAD. منين تحب تبدا l'axe تاعك هي ديرها واحدة من les points تاع ال droite. ال droite تاعك اللي راح تدخلو واحدة منهم ديرها هي ال début d'axe. فهمت كيفاش؟ ديكلاريها باش من بعد l'axe تاعك يبدا منها. ونفس الشيء هنايا la fin. Par exemple الا كان tangente يجي هنايا و la fin تاع السمان تاعك تجي هنايا، déclarer واحدة من les points هادو اللي هي fin d'axe، ديكلاريها comme point تاع ال droite. هيه باش تقدر نهار اخر كي ديكلاري منا ودير له fin automatique، من بعد ديكلاري غير les points هذيك. ما نديروش هذا liaison هذيك l'autoroute ما نديرهاش. والله ما نكذبش عليك، انا مش في هذو ما نخدمهمش لاخاطرش ما عندناش. كيفاه؟ هذا فيه كاين اللي واقيلا 100 شحال 200 200. Normalement ما نديرلوش خاطرش كنديرو les courbes بزاف. خلاص. ديروا la vitesse تاعو شحال. شوف سيد تافونسي في هذه ونعاودو نشوفوا الاخرى. المهم انت سيد تافونسي ال maximum باش يكون عندك باش غدوه الا كان بانت لك حاجة تسقسي اكثر وخلاص. صاير ما فيهش خدمة فيها. وشني هو لازمك شغل.